الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. مشاهدينا الأعزاء مشاهدي قناة البدر، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد لقاء جديد وفيديو جديد وموضوع جديد نلتقي فيه إن شاء الله في هذا الفيديو بإذن الله تبارك وتعالى. الموضوع النهاردة اللي هنبدأ فيه هو المقابل للموضوع اللي اتكلمنا فيه قبل كده، اللي هي علامات حب العبد لله. النهارده بنتكلم في علامات حب الله للعبد. يعني اذا احببت الله سبحانه وتعالى احبك. طب ازاي حضرتك او حضرتك تعرفوا ان الله يحبك؟ ازاي بنعرف؟ هناك ذكرنا علامات، قلت لو وجدتها في نفسك فتعرف انك تحب الله سبحانه وتعالى. لكن لو ربنا احبك كيف تعرف ان الله احبك؟ لابد هناك دلالات او علامات معينة تجدها في نفسك. فتعالوا بنا أحبتي في الله مع هذا الموضوع الشيق والمهم حتى نبلغ ما أمرنا الله سبحانه وتعالى به. أول علامة من علامات حب الله للعبد: إذا رأيت الصالحون يحبونك. أول علامة من علامات حب الله لك: إذا رأيت الصالحون يحبونك. لو وجدت أهل الإيمان وأهل المساجد وأهل التقوى وأهل الورع يحبونك ويتبشبشون في وجهك فاعلم أن الله قد أحبك، ودي علامة من علامات حب الله لك. لما رواه الإمام مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أحب الله عبدا دعا جبريل، وفي رواية نادى جبريل. إذا أحب الله عبدا دعا جبريل فقال: إني أحب فلانا فأحبه، فيحبه جبريل. ثم ينادي جبريل في أهل السماء: يا أهل السماء إن الله يحب فلانا فأحبوه، فيحبه أهل السماء، ثم يوضع له القبول في الأرض. ونقف هنا وقفة عابرة، إن ربنا سبحانه وتعالى إذا أحبك لابد أن يخبر، كما نفهم من الحديث، يخبر جبريل عليه السلام، لأن جبريل هو المبلغ عن رب العزة سبحانه وتعالى إلى خلق الله سبحانه وتعالى. جبريل هو حلقة الوصل ما بين الله وبين عباده. فحتى يعلي ربنا جل وعلا شأن هذا العبد الذي أحبه الله فيخبر جبريل: يا جبريل إنه أحب فلانا فأحبه، فيحبه جبريل. فلانا يذكر باسمه، يعني إذا حب الله عبدا مثلا عبد الله أو أحمد أو عبد الرحمن أو فاطمة أو زينب، أي من هذه الأسماء، رجل كان أو امرأة، فالله تعالى يسميه باسمه، يقول إنه أحب أحمد، إنه أحب عبد الله، إنه أحب عبد الرحمن، إنه أحب زينب، إنه أحب فاطمة. يذكر العبد باسمه في الملأ الأعلى لجبريل عليه السلام. يسميه الله لجبريل: إني أحب فلانا فأحبه، فيحبه جبريل عليه السلام. ولا يقتصر الأمر عند هذا الحد، بل ينادي جبريل عليه السلام في أهل السماء، وأهل السماء كل من سكن السماء من الملائكة والنبيين والصديقين، وكل من سكن السماء يسمع نداء جبريل عليه السلام: يا أهل السماء إن الله يحب فلانا، ويسميه باسمه لهم. ويعرف أهل السماء، يعرف العبد المقصود الذي أحبه الله سبحانه وتعالى، فيحب أهل السماء، ثم يوضع له القبول في الأرض. إذا وجدت نفسك محبوب ووضع الله لك القبول في قلوب المؤمنين، ليس في قلوب الكافرين، بطبيعة الحال لن يحبك الكافرين، ولكن يحبك المؤمنون. إذا وجدت المؤمنين يحبونك والصالحون يحبونك فهذه علامة من حب الله لك. وعند البخاري قصة جميلة قوي مع سيدنا أبي بن كعب، أن النبي صلى الله عليه وسلم ذهب إلى دار سيدنا أبي بن كعب الأنصاري رضي الله عنه، فدق عليه بابه، فخرج أبي فقال: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، هلا أرسلت إلي فأتيك؟ يعني كنت بعت له أنا أجي لك، أنت تعب نفسك ليه؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبي إن الله أمرني أن أتلو أو أقرأ عليك القرآن، وفي رواية إن الله أمرني أن أقرأ عليك لم يكن الذين كفروا. شوف سبحان الله، الله أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يذهب إلى بيت أبي فيقرأ عليه سورة البينة: لم يكن الذين كفروا. إن الله أمرني أن أقرأ عليك لم يكن الذين كفروا.
فتعجب أبي وسأل النبي صلى الله عليه وسلم سؤالا، قال: يا رسول الله، أو سماني الله لك؟ يعني ربنا قال لك روح لأبي واقرأ عليه لم يكن الذين كفروا، ولا قال لك اقرأ هذه السورة على أي من أصحابك؟ أو سماني الله لك؟ قال: نعم. فبكى أبي رضي الله عنه. ولم لم يبكي؟ من هذا الشرف العظيم أن يذكر اسم أبي بن كعب يعني في الملأ الأعلى، وأن يذكره الله سبحانه وتعالى بذاته وجلاله وعظمته وكرمه وعلو مكانته سبحانه وتعالى، مالك الملك وملك الملوك، يذكر عبدا من عباده باسمه في الملأ الأعلى. هذا شرف ليس بعده شرف، وهذا وسام ليس بعده وسام، وهذه مكانة يعني عظيمة لا يرقى إليه إلا من أكرمه الله سبحانه وتعالى بهذا الحب. فبكى أبي وحق له أن يبكي. والنبي صلى الله عليه وسلم يخبر أبي ويريد أن تكون الأمة كله أبي، أن يذكرها الله سبحانه وتعالى في الملأ الأعلى بحبه وعلو مكانة عباده عنده سبحانه وتعالى وعز وجل. فإذا وجدت الصالحون يحبونك، وأن الله تعالى قد وضع لك القبول في الأرض، فاعلم أن الله تعالى قد أحبك. وهذه منقبة عظيمة لسيدنا أبي بن كعب، وأتمنى أن يكون الموحدون وأمة النبي صلى الله عليه وسلم كلها أبي بن كعب رضي الله عنه. كذلك من علامات حب الله لك أخي الحبيب وأختي الفاضلة، إذا وجدت نفسك تحب الإيمان وتكره الكفر والفسوق والعصيان. إذا وجدت نفسك تحب الإيمان وتكره الكفر والفسوق والعصيان، قال الله تعالى: واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. إذن الشاهد من الآية أنك لم تحب الإيمان بنفسك ولا بذاتك، ولكن الله تعالى هو الذي حبب إليك الإيمان، حبب إليك الإيمان وكره إليك الكفر والفسوق والعصيان. وإذا حبب الله إليك الإيمان أحببت الأعمال الصالحة التي تقربك وتدعم هذا الإيمان. إذا حبب الله إليك الإيمان سخر جوارحك كلها لعمل الإيمان. إذن لا تكذب، لا تسرق، لا تخون، لا تغتاب، لا ترتشي، لا تنم، لا تقع في عرض أخيك، لا تقع في المعاصي، لا تقع في الكبائر. وإن وقعت في المعاصي فتتوب، يمن الله تعالى عليك بالتوبة ويرزقك التوبة والأوبة فتتوب من هذه المعصية، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن، ولا يسرق حين يسرق وهو مؤمن، ولا ينهب نهيبة يرفع الناس إليه فيها أبصارهم حتى ينهبها وهو مؤمن. إذن حال ارتكاب المؤمن للمعصية ينتفي عنه الإيمان، ثم يرزق الله التوبة ويغفر له ذنبه ويتوب عليه ويقبله في عباده الصالحين، لقول الله سبحانه وتعالى: إن الله يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. وقول الله سبحانه وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. يعني أيها المؤمن، أيتها الأخت المؤمنة، أيتها الأخت الفاضلة، أيها الأخ الغالي الحبيب ولد الحبيب، إذا وقع أحد منكم في معصية حتى وإن كانت كبيرة من الكبائر فلابد أن يرجع وأن يتوب وأن يستغفر، والله تعالى سيقبله. الله تعالى يقول: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. حتى لو ارتكبت الكبيرة، حتى لو ارتكبت الكبيرة. وفي الصحيحين أن الله تاب على قاتل 100 نفس، وفي الحديث في الصحيحين كما قلت: قاتل 100 نفس بعد أن قتل 99 أراد أن يتوب فسأل عن أعلم أهل الأرض فدل على عابد فقال: لقد قتلت 99 نفسا وأريد أن أتوب. فهذا العابد الذي لا علم له ولا فقه عنده
قفل في وجه باب التوبة فأتم بها 100. ثم أراد الرجل أن يتوب، هو كره المعاصي، كره القتل، كره منظر الدماء، فسأل عن أعلم أهل الأرض فدل على عالم، فقال هل لي من توبة؟ قال وماذا يحول بينك وبين التوبة؟ لا شيء يحول بينك وبين التوبة. وفتح هذا العالم لهذا القاتل، قتل 100 نفس، فتح له باب التوبة وأمره أن يخرج من أرض المعصية إلى أرض كذا فإن فيها قوم يعبدون الله تعالى، قال فاعبدوا الله معهم حتى يأتيك الموت. وهو في الطريق سبحان الله في منتصف الطريق لم يصل إلى أرض الطاعة، لم يصل إلى الأرض التي فيها أولئك الرجال الصالحون الذين يعبدون الله تبارك وتعالى، وفتوا المنية ومات وقبضت روحه، فنزلت ملائكة الرحمة لتأخذ روحه إلى الجنة، ونزلت ملائكة العذاب لتأخذ روحه إلى النار، ولكن الله سبحانه وتعالى أرسل ملكا ليقضي بينهم، قال قيسوا بين الأرضين، قيسوا المسافة التي بين أرض المعصية وبين المكان الذي مات فيه، وبين أرض التوبة والمكان الذي قبض في أيهما أقرب إلى الأرضين فهو من أهلها، فوجدوا أنه أقرب إلى أرض التوبة بشبر. سبحان الله. فالله تعالى قبله في التائبين. وقيل أنه حينما وقع في هذا المكان نأى بصدره ناحية أرض التوبة، وهو قد قتل 100 نفس. إذن من أذنب ذنبا حتى ولو كان كبيرا من الكبائر لا يقنط من رحمة الله، لا ييأس من رحمة الله سبحانه وتعالى، ولكن عليه أن يتوب، عليه أن يرجع وأن يستغفر. ومن فضل الله تبارك وتعالى عليه وعلى كل المذنبين إذا قبل الله توبتهم فإنه سبحانه يبدل سيئاتهم حسنات. قال تعالى إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. يعني جبال الذنوب وجبال السيئات وجبال الكبائر بالتوبة الصادقة النصوح، إذا قبل الله هذا العبد بتوبته الصادقة النصوح بدل الله سبحانه وتعالى سيئاته حسنات. الأمر الثالث أو العلامة الثالثة من علامات حبك لله سبحانه وتعالى إذا وجدت نفسك تحب البلاء. إذا وجدت نفسك تحب البلاء، مش معنى أنك تحب البلاء تدعو الله أن يبتليك، لا، سأل الله العافية وقل اللهم عافني وتولني برحمتك في عبادك الصالحين، ويسأل الله السلامة. لكن إذا وقع بك بلاء فاعلم أن الله قد أحبك فتفرح، لأن البلاء نعمة ساقها الله إليك بغير حول منك ولا قوة. لا تحب البلاء ليس رغبة فيه، ولكن إذا وقع أحببته. وهذا نادر جدا في عالم البشر، نادر لما تلاقي واحد يبتلى وبعدين يحب هذا البلاء، نادر. هذا نتيجة يعني إذا أحب البلاء فإنما يعبر عن صدق إيمانه بالله وصدق حبه وصدق رضاه عن الله سبحانه وتعالى وعز وجل. روى الإمام أحمد والترمذي من حديث أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن عظم الجزاء مع عظم البلاء. عظم الجزاء يعني عظم العطاء من الله سبحانه وتعالى، والجزاء على البلاء من الله جل وعلا. إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، على قدر البلاء يكون الجزاء. وإن الله إذا أحب قوما عافاهم لا ابتلاهم، وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا ومن سخط فعليه السخط. إذا تستقبل البلاء بحب، لأن البلاء قدره الله عز وجل عليك، والرضا بالقدر من ثوابت الإيمان، كما في حديث جبريل حينما جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وسأله عن الإسلام وسأله عن الإيمان وسأله عن الإحسان وسأله عن الساعة وسأله، يعني الحديث مشهور ومعلوم. فذكر له النبي صلى الله عليه وسلم من ثوابت الإيمان أن ترضى بالقدر حلوه وشره، حلوه ومره، خيره وشره. فالبلاء إذا وقع بك لابد أن تفرح وأن تحبه، لأن الله تعالى ساق لك هذا البلاء ليغفر لك ذنوبك وليكفر عنك خطاياك وسيئاتك وليقبضك وليس عليك
خطيئة. والبلاء أحبتي في الله سنة كونية كتبها الله على خلقه. البلاء سنة كونية كتبها الله عز وجل على خلقه. وأشد الناس بلاء كما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم الأنبياء، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الصالحون ثم الأمثل فالأمثل، يبتلى الرجل على قدر دينه، فإن كان في دينه صلابة، إذا كان إيمانه شديد يعني، إذا كان في دينه صلابة زيد له في البلاء، وإن كان في دينه رقة خفف عنه، وإن كان في دينه رقة خفف عنه. وسبحان الله، يعني في مثل شائع بين المصريين يقول لك ربنا بيبعت البرد على قد الغطا. سبحان الله، يعني تجد الفقير سبحان الله يعني يبتلى بالبرد على قدر ما عنده من غطاء، والغني يبتلى بقدر ما عنده من غطاء. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: يبتلى المرء على قدر، يبتلى الرجل على قدر دينه، في رواية المرء وفي رواية الرجل، يبتلى الرجل على قدر دينه، فإن كان في دينه صلابة زيد له في البلاء، وإن كان في دينه رقة خفف عنه. وأنواع البلاء طبعا كثير، لكن الله سبحانه وتعالى ذكر على سبيل المثال في قوله سبحانه وتعالى يعني جانب من أنواع البلاء التي يبتلى بها المؤمنون، في قول الله سبحانه وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. والنبي صلى الله عليه وسلم يبين لنا في أكثر من حديث فضل البلاء على المؤمن، فيقول النبي صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. المؤمن بس اللي بياخد الجائزة دي وبياخد الفضل ده من الله سبحانه وتعالى، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. إيه هو الفضل ده يا رسول الله؟ إذا أصابته سراء شكر، وإذا أصابته ضراء صبر. لو ربنا ساق إليه نعمة يشكر ويقول الحمد لله على هذه النعمة، ولو ربنا سبحانه وتعالى قدر عليه بلاء يصبر ويقول الحمد لله الذي لا يحمد على مكروه سواه. والعبد الصالح المؤمن يفرح بقدر الله جل وعلا، إن كان خيرا فخيرا وإن كان شرا فشرا، لأنه يعلم أن هذا قدر من عند الله سبحانه وتعالى وعز وجل. كذلك من باب فضل البلاء على العبد كما يبين لنا النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في جسده أو في ماله أو في ولده حتى يلقى الله وما عليه خطيئة. الله، حاجة جميلة قوي انك انت تقبض من الدنيا وليس عليك خطيئة، وليس في صحيفتك ذنب ولا سيء. ليه؟ لأن ربنا سبحانه وتعالى محى بالبلاء كل الذنوب وكل السيئات. لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في جسده، يعني مرض أو غير ذلك، أو في ماله أو في ولده، حتى يلقى الله وما عليه خطيئة. والحديث عند أحمد وغيره. ولقد ابتلي الأنبياء ابتلاء عظيما، يعني سيدنا إبراهيم طبعا الله تعالى يقول عن خليل الرحمن سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام: إن إبراهيم كان أمة، فأعطي سيدنا إبراهيم بلاء بقدر ما تعطى أمة. وكلنا عارفين يعني مراحل البلاء المختلفة التي مر بها سيدنا إبراهيم على نبينا عليه الصلاة والسلام، كأن إبراهيم كان أمة أي أمة أيضا في البلاء. فلقد ابتلي سيدنا إبراهيم، ولقد ابتلي سيدنا أيوب، ولقد ابتلي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، حتى سبحان الله ابتلي في آخر حياته، في آخر لحظات حياته ابتلي بلاء عظيما. يدخل عليه سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه فيجد النبي صلى الله عليه وسلم الحمى يعني ترجه رجا وتفعل به الأفاعيل، فيقول قال له سيدنا عبد الله بن مسعود: يا رسول الله إنك لا توعك وعكا شديدا. قال: أجل يا عبد الله، أوعك كما يوعك الرجلان منكم. يعني خد نصيب اتنين في المرض سبحان الله، وهو من هو بأبي هو أمي صلى الله عليه وسلم، هو رسول الله خير خلق الله على الإطلاق، ولكنه لأنه أسوة يبتلى في كل شيء حتى في البلاء،
حتى إذا ابتلي أحد من أمته تذكر بلاء رسول الله صلى الله عليه وسلم. لقد ابتلي الأنبياء بلاء عظيما ولكنهم صبروا على قدر الله سبحانه وتعالى وعلى بلاء الله جل وعلا. فأخي الحبيب، أختي الفاضلة، حبك للبلاء أو رضاءك عن ربك سبحانه وتعالى حين يبتليك إنما هو من باب يعني علامات حب الله لك ورضي الله عنك سبحانه وتعالى. كذلك يعني سبحان الله من علامات حبك، من علامات حب الله لك أنك تجد نفسك راض عن الله. أنت راض عن الله، ورضاك عن الله سبحانه وتعالى نابع من حب الله لك، لأنه رزقك الرضا. لأن كثير من الناس يسخطون على الله جل وعلا، لكن حينما ترزق الرضا في كربك وفي محنتك وفي ضيق رزقك وفي مرضك وفي فقدك لولدك وفقدك لمالك، حينما ترزق هذا فاعلم أن الله سبحانه وتعالى قد أحبك وقد رزقك هذه النعمة التي أنت في أمس الحاجة إليها. كذلك إخواني، يعني لا أريد أن أطيل على حضراتكم، نختم إن شاء الله بهذه الفقرة الجميلة. من علامات حب الله لك أن ترزق يعني اليقين الصادق، وأن ترزق عملا صالحا يقبضك الله سبحانه وتعالى عليه. إذا أحبك الله رزقك عمل صالح استعملك قبل موتك، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أحب الله عبدا استعمله قبل موته. قالوا: كيف يستعمله يا رسول الله؟ كيف يستعمل الله هذا العبد إذا أحب قبل موته؟ قال: يوفقه إلى عمل صالح ثم يقبضه عليه. يوفقه إلى عمل صالح ثم يقبضه عليه. وسبحان الله، يعني نماذج الناس الذين يموتون على الأعمال الصالحة هي كثير. وإذا دخلت على يعني النت، الشبكة العنكبوتية، وكتبت كده سبحان الله علامات الرضا عن الله عند الموت أو موت الفجأة، ستجد نماذج كثيرة الله تعالى توفاها على العمل الصالح. هناك من مات وهو يصلي، ومن مات وهو يخطب على المنبر، ومن مات وهو يقرأ القرآن، ومن مات وهو يلقي درسا أو محاضرة. سبحان الله، هذه من علامات الرضا عن الله سبحانه وتعالى ورضا الله عن العبد. إذا رضي الله عن عبد استعمله قبل موته. قيل: كيف يستعمله يا رسول الله؟ قال: يوفقه إلى عمل صالح ثم يقبض عليه. والنبي صلى الله عليه وسلم يخبرنا أنه من عاش على شيء مات عليه، ومن مات على شيء بعث عليه أو لقي الله تبارك وتعالى عليه. سبحان الله، حينما تبعث يوم القيامة وأنت ساجد، أو أنت تقرأ القرآن، أو أنت تستغفر، أو أنت محب لله ولرسوله وللمؤمنين، هذه يعني منقبة عظيمة لك إذا رزقك الله سبحانه وتعالى حبه. نسأل الله جل وعلا أن يرزقنا حبه وحب من أحبه، وكل عمل يقربنا إلى حبه سبحانه وتعالى، وأن يتوفنا وهو راض عنا. نكتفي بهذا القدر. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. وفضلا لا أمرا، نرجو الاشتراك في القناة، ونرحب بكل تعليقاتكم السالبة قبل الموجبة، وادعوا لنا بالتوفيق. وأرجو من حضراتكم تفعيل زر الجرس، ولا تبخلوا على بلايك. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.